فينا نحضر القطايف ونقدمها بطريقة غير تقليدية وبدون قلي بالزيت، تحضيرها كتير أسهل وكونها بلا قلي فهي صحية أكتر. يلا نبدأ. لعجينة القطايف بحتاج كوب طحين، ربع كوب سميد ناعم، ملعقة سكر، نص ملعقة صغيرة خميرة، ونص ملعقة صغيرة baking powder، وكوب ونص من المي الدافية، وبطحنها بال hand blender 3 دقايق، وبتركها ترتاح ربع ساعة قبل الخبز. بمقلاية على النار بضيف كمية من العجين حسب شو بتحبوا يكون حجمها، وبتركها حتى ينشف وشها، وبعدها برفعها من على النار. بكمل باقي الكمية بنفس الطريقة، وبعدها بدهن القطايف بالسمنة الحيوانية من الجهتين، وبقالب كب كيك بصفها بهالشكل، وبدخلها الفرن لتتحمر. وهيك بعد ما طلعت من الفرن بحشيها بقشطة القيمر، وآخر شي بحليها بالقطر، وبزينها بالفستق الحلبي. وهيك صارت أكواب القطايف جاهزة معنا، لازم تجربوها وصحتين وهنا.